دعاء مجير. صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى في هذه الساعة وفي كل وليا وحافظا ودليلا وعينا حتى تسكنه وتمتعه فيها برحمتك يا أرحم الراحمين. دعاء مجير. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا الله تعاليت يا رحمن أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا رحيم تعاليت يا كريم أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا ملك تعاليت يا مالك أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قدوس تعاليت يا سلام أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مؤمن تعاليت يا مهيمن أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا عزيز تعاليت يا جبار أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا متكبر تعاليت يا متجبر أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا خالق تعاليت يا بارئ أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مصور تعاليت يا مقتدي مقدر أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا هادي تعاليت يا باقي أجرنا سمي القبول. سبحانك يا وهاب تعاليت يا تواب أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا فتاح تعاليت يا مرتاح أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا سيدي تعاليت يا مولاي أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قريب تعاليت يا رقيب أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا مبدع تعاليت يا معيد أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا حميد تعاليت يا مجيد أجرنا من النار يا مجير. سبحانك يا قديم تعاليت يا عظيم
أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا غفور تعاليت يا شكور أجرنا من النار سبحانك يا شاهد تعاليت يا شهيد أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا حنان تعاليت يا منان أجرنا من النار سبحانك يا باعث تعاليت يا وارث أجرنا من النار سبحانك يا محيي تعاليت يا مميت أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا شفيق تعاليت يا رفيق أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا أنيس تعاليت يا مونس أجرنا من النار سبحانك يا جليل تعاليت يا جميل أجرنا من النار سبحانك يا خبير تعاليت يا بصير أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا حفي تعاليت يا ملي أجرنا من النار سبحانك يا معبود تعاليت يا موجود أجرنا من النار سبحانك يا غفار تعاليت يا قهار أجرنا من النار سبحانك يا مذكور تعاليت يا مشكور أجرنا من النار سبحانك يا جواد تعاليت يا معاذ أجرنا من النار سبحانك يا جمال تعاليت يا جلال أجرنا من النار سبحانك يا سابق تعاليت يا رازق أجرنا من النار سبحانك يا سابق تعاليت يا رازق أجرنا من النار سبحانك يا صادق تعاليت يا فالق أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا سميع تعاليت يا سريع أجرنا من النار سبحانك يا رفيع تعاليت يا بديع أجرنا من النار سبحانك يا فعال تعاليت يا متعال أجرنا من النار سبحانك يا قاضي تعاليت يا راضي أجرنا من النار سبحانك يا قاهر تعاليت يا طاهر سبحانك يا عالم تعاليت يا حاكم سبحانك يا داعم تعاليت يا قائم أجرنا
سبحانك يا عاصم تعاليت يا قاسم أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا غني تعاليت يا مغني أجرنا من النار يا مجيب سبحانك يا وفي تعاليت يا قوي أجرنا من النار سبحانك يا كافي تعاليت يا شافي أجرنا من النار سبحانك يا مقدم تعاليت يا مؤخر سبحانك يا أول تعاليت يا آخر أجرنا من النار يا سبحانك يا ظاهر تعاليت يا باطن أجرنا من النار سبحانك يا رجاء تعاليت يا مرتجى أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ذا المن تعاليت يا ذا الطول أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا حي تعاليت يا قيوم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا واحد تعاليت يا أحد أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا سيد تعاليت يا صمد أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا قدير تعاليت يا كبير أجرنا سبحانك يا والي تعاليت يا متعالي أجرنا سبحانك يا علي تعاليت يا أعلى سبحانك يا وحي تعاليت يا أعلى أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا زادي تعاليت يا باري أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا خافز تعاليت يا رافع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مقسط تعاليت يا جامع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا معز تعاليت يا مزيل أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا حافظ تعاليت يا حافظ أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا قادر تعاليت يا مقتدر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا عليم تعاليت يا حليم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا حكم تعاليت يا حكيم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا معطي تعاليت يا مانع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ضار تعاليت يا نافع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مجيب تعاليت يا حبيب أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا عادل
عليك يا فاضل أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا لطيف عليك يا شريف أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رب عليك يا حق أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ماجد عليك يا واحد أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا عفو عليك يا منتقم أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا واسع عليك يا موسع أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رعوف عليك يا عطوف أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا فرد عليك يا وذر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مقيت عليك يا محيط أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا وكيل عليك يا عدل أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مبين عليك يا متين أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا بر عليك يا ودود أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا رشيد عليك يا مرشد أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا نور عليك يا منور أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا نصير عليك يا ناصر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا صبور عليك يا صابر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا محصي عليك يا منشئ أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا سبحان عليك يا ديان أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا مغيث عليك يا غياث أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا فاطر عليك يا حاضر أجرنا من النار يا مجير سبحانك يا ذا العز والجمال تباركت يا ذا الجبروت والجلال سبحانك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين والحمد لله رب العالمين وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على اللهم صل على اللهم صل على